أقوى عصير لتنشيط الذاكرة وتحسين وظائف المخ للكبار والصغار. وصفة سحرية لزيادة الذكاء عند طلاب المدارس والرياضيين وكذلك للمتزوجين. مذاق رائع ولذيذ. وصفة تعالج فقر الدم وفي نفس الوقت تساعد على زيادة التركيز، الحفظ والنسيان وتقوية الذكاء والذاكرة. هذه الوصفة معتمدة عندي خاصة لأطفالي في الفترة الصباحية. نبدأ على بركة الله ونتمنى لكم فرجة ممتعة. هنا كما تشاهدون معي سأحتاج إلى التفاح. اعتمدوه لأطفالكم عوض الإفطار بالشاي أو القهوة، فهو غني بالفيتامينات والمعادن الضرورية للجسم، وبه مكونات تحارب الخلايا السرطانية. ويعتبر أقوى المشروبات التي تخلص من التعب، الإجهاد، الإرهاق، وتخلص من الكسل. وكذلك تخلصك حتى من الزهايمر في حالة إذا كنت من الأشخاص الذين ينسون المعلومات بسرعة. أنا شخصيا بالنسبة للأطفال يسمون هذا المشروب مشروبات العقل المفضلة لزيادة الطاقة والتركيز عندهم خلال الدراسة بالأخص. هنا لعلاج فقر الدم، الأنيميا، وتقوية الكريات في الجسم، ورفع مستوى الهيموغلوبين، وزيادة الكريات الحمراء، سنحتاج إلى العنب. من الأفضل أن يكون أخضر، أن الأحمر يكون حلو قليلا. ونحن في هذه الوصفة لا نريد أن نرفع مستويات السكر في الدم حتى لو كان الأطفال صغار. فعندما نعودهم على أكل صحي منذ بدايتهم ونشأتهم، ونعودهم على تقليل السكريات والدهنيات وكذلك التقليل من الملح، هذا يساعدهم في فترة الشباب والنمو على اتخاذ العادات كما أقول الحسنة في نمط عيشهم اليومي. إذن لا نأتي حتى فترة الثلاثينات وفترة 25 سنة ونبدأ نفرض عليهم أشياء في تغذيتهم مختلف أو عكس ما ربيناهم عليه وما عودناهم عليه. سأحتاج إلى الشدية أو ما يسمى مشات لي سميتها بحال الشكل ديال النكتاري، عرفتوها. سأحتاج إلى 3 حبات أو حبة ونصف فقط، يعني 3 أنصاف من القرقاع أو الجوز، أو لا، هذا عين الجمل، عين الجمل. كما تشاهدون معي يشبه المخ. قم بعملية التقطيع إلى قطع كبيرة، ليس بالشرط أن تكون صغيرة. نضعها في إناء
أقوم بصب القليل من الحليب ونقوم بطحن المكونات. ممكن عدم إضافة الحليب ونضيف كأس من الماء مع 3 ملاعق من الشوفان الرقيق. دائما أقول لكم بالنسبة للوصفات حاولوا أن تستعملوا الشوفان الرقيق لكي يشرب أطفالنا العصير أو هذا المشروب بدون تذمر. هنا نقوم بالطحن. نضيف القليل من الحليب قرابة ربع لتر. وكما قلت لكم لمن يتبعون حمية أو ريجيم فننصحهم بإضافة الماء مع الشوفان، الشيء الذي سيعطيهم الطاقة والحيوية والنشاط ويخلصهم من الكسل وفي نفس الوقت يعطيهم الشبع كي لا يشعرون بالجوع طيلة النهار. ربع ملعقة من الزنجبيل أو سكينجبير. دائما أنا شخصيا أضيفه إلى العصائر. أول شيء نحن في فترة الخريف، في فترة الشتاء نحتاج إلى تقوية المناعة ضد الأمراض الخريفية من جهة أخرى إضافة الدرسين أو القرفة يساعد بشكل كبير على حرق الدهون وكذلك تكسير الحلاوة أو السكريات التي تكون بالفواكه. لهذا نستعمل الزنجبيل والدرسين لتسخين الجسم وفي نفس الوقت لعمل توازن للفواكه وللمكونات التي أضفناها ولكي لا نعاني بعد ذلك من مشكل مقاومة الأنسولين. كما تشاهدون معي لم أضف لا سكريات اصطناعية ولم أضف أبدا التمر لأن المكونات التي استعملتها هي أصلا حلوة. وبالنسبة لي أنا شخصيا أطفالي يتناولون المسوس حتى بالنسبة للمشروبات العادية كالشاي والقهوة والحليب. يعني مسألة تعود فقط واعتياد على نمط عيش معين. لتحبيبهم في المنظر أضيف القليل من الكاكاو المر بالصحة والراحة. بالنسبة لهذا الكوكيز كان غير مجرد حيلة لتمويههم أنني أضفته إلى العصير وأنه من ضمن المكونات كي لا يعقبوا على اللون البني للدرسين وكذلك للمكونات التي وضعتها. ممكن أن ترافقوه مع هذا العصير في الصباح. بالصحة والراحة وإلى اللقاء.